Bonjour, comment ça va? Tout va bien? J'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, on va attaquer une leçon très importante. Plutôt leçon et en même temps un exercice pour ce qui est passé dans l'explication dans l'autre vidéo de la semaine dernière. D'accord? Bien. On a déjà vu les valeurs de l'imparfait et passé simple. Maintenant, on va voir comment différencier l'imparfait et le passé simple. Bien sûr, toujours avec les élèves اللي قلنا ديما حنا ما نصدروش مع طبعا لي افونسي في نيفو مثلا حنا ابار دينا هاد لي فيديو خاص الناس اللي هما ديبيتون واللي عاد يبداو في الفرونسي تيحاولوا يبروغريسيو بشويه دونك حاولت اذا افضل كومونسي اذا بغيت دير انتباه بان حاول انك تلقى دي تكست اللي هما شويه مزوزين في النيفو دونك سي تري ديفيسيل باش تجاريهم تمانيبيلي وتمشي معاهم. دونك خديت واحد الريسي صغيور وبطبيعه الحال لخصو الماكسيموم. حاولت نزول لي شي حاجه اللي هي صعيبه عليك باش نسابليفي لي شوز. المهم لو بي بغيت باش توصل انك تشوف كيفاش دير توريزي او كيفاش ديفيرونسي ما بين لامبارفي اي لو بانسيسيل. هذا هو البرانسيب. دونك اون كومونس. عطاونا واحد التيريسي صغيور بطبيعه الحال من بعد ما مثلو الريزيمي ديالو. اذا عندي دي فيرب اونتر بارونتيز اون بلو كما كتشوفوا بيان. انت ما عليك الا تحاول تشوف لو طون اللي غادي تكونجيغي فيه على حساب الريسي ولي دو بلون اللي عندك كما كنا شفنا في ليكسبليكاسيون لوطخ فوا لوطخ فيديو. تنقولوا بان الدوزيام بلان تيكون فيه لامبارفي البروميير بلان تيكون فيه الباسي سامبل. تعرفوا deuxième second plan تيكون فيه toutes sortes de décoration, description, des actions habituelles donc répétitives et duratives. بالنسبة للبروميير بلان tout ce qui est soudain, bref, inattendu, qui perturbe le récit واللي كيكون فيه des actions enchaînées uniques وحده كتكون دات الاخرى كتكون ديجا سالات وكيمشيو هكذا سكسيفمون فهمتيني انسي دي سويت. هادشي كنا شرحناه في لوطخ فيديو. دابا ندوزو ان تي بو البراتيك ديالو كيفاش ديفيرونسيو اونتر لامبارفي اي لو باسي سامبل. صافي اذا ما تملوش شويه من هذا لان هذا الشرح ضروري خصني نقولو لان مورا تندخل ديريكت كناتاكي السوجي كيما بغا يكون. ولكن تنحاول نعطي دي زيدي مسبقا باش ملي انت تكون كتعامل مع هذا الفيديو تعرف كيفاش تعرف بعدا تكون عندك فكره باش تعرف علاش غادي تسمع بون. وفي الاخير قبل ما نبدا بطبيعه الحال نزيد واحد جوج كلمات انه فاش نسالي من هذا الفيديو ان شاء الله بيان تكون نتمناو ليكسبليكاسيون تكون واضحه ومزيانه وتوصل لو بي ديالها انك تولي ترجع الفيديو الاول في هاد ليطاري كيما عاد غيبدا تيكونوا مازال فيه لي فير ما مصرفيش. كاين دي سباس خاوي اللي غادي نصرفهم على حساب طون كرونولوجيك ديال كل حاجه كيفاش غتجي ياك. اذا انت غادي ديك الساعه تبقى تاخذ واحد بابي انستي ولا كري ولا اللي بغيتي وتنقلو عندك وتبقى تحاول تابليكي داكشي اللي شفتي في الفيديو حتى لافان وتشوف في الاخير يعني تحاول دير تاكسيليري الفيديو تاعتي تشوف واش عندك ميم ريزولتا اللي كاينه في الفيديو. صافي هادشي اللي بغيت. الله وسمحوا لي الا طولت عليكم. بون او كومونس. خديت عندي الريسيم ديال لا بيتيت في اون روز. يعني واحد لا بيتيت في اللي ما كتلبس لو روز وهادشي علاش سماوها واحد بيتيت في لو روز وبالتالي سماوها روزيت.
كما تلقاو الموديل هنا. بون قلنا اذا اللي غنديرو في لابافي يكون في السكون بلان. دونك il y avait لحقاش avoir, donc je vais écrire il y avait, donc passé loin. Donc il y avait une fois une petite fille qui veut habiter, bon, allez, je suis qui habitait dans le bois avec ses parents. On l'appelait Rosette parce qu'elle, verbe être, était toujours vêtue de rose. Un vieux loup, verbe demeurer, donc démurer, a été, deuxième, non loin de là. Un jour, هنا كما كتلاحظوا اني خدمت l'imparfait second plan. Les choses كانت calme, tout va se passe bien, ما كاين حتى شي مشكل. الوغ هنا كيبدا عندي الباسي سامبل لان كتبقى عندي واحد الكلي ديال الطون اللي كيبدا فيه المشاكل ديال البريمير بلون اللي كيبدا فيه ديما لي زاكسيون والديفلوبمون ديال الريسي. دونك هنا تيعطينا سين بان on va utiliser le passé simple. نتمنى تكون فهمتي معايا المقصود. دونك ان جور يعني سودان بريف واحد يعني واحد الظرفيه اللي هي بلا اناتوندو، دونك بلا تخمام بلا بلان. دونك ان جور هذاك لولو اللي هو لو فيو لو ناض شنو دار؟ وضع واحد الصاك تحت يديه. دونك le passé simple. Il mit, voilà, il mit un grand sac sur ses bras et courir. Donc il courut, toujours avec le passé simple, jusqu'à la maison de Rosette. Et se cacha voilà, derrière la porte, bien sûr, derrière la porte de la maison de Rosette. Un moment après, donc, Rosette n'a bien sûr, normalement, c'est quand même le verbe rentrer, donc, entre parenthèses, le verbe entrer. Et dans l'angolo, Rosette rentra. Donc, ما خداش واحد الوقت سيدي une fois كله كان derrière la porte. un moment après, il est juste un petit moment après إذا شي حاجة اللي هي بغير ما خداش الوقت tout de suite يعني روزيت يعني اونشيني. ما كاينش شي حاجة اللي بعيد عليهم ما بين هذاك لو طون ديال لا رونتري ديال لو اي le rentrée ديال Rosette. Donc elle va prendre le passé simple. Rosette rentra, elle déposa en même temps. يعني كي دخلات ما خداش شي وقت اذا وفي البلاصه حطات داكشي اللي عندها son sac bien sûr et déposa, le verbe déposer, déposa
son sac près de la cheminée. Bon, froisser, et donc, attendez, froissa, du papier, verbe mettre mis, toujours passé simple, elle, il, mis, des copeaux, des branchettes et des bûches. Puis, frotter, et donc frotta, une allumette, bientôt la flamme, le verbe renfler, donc ronfla. Tout de suite, dès qu'il a allumé l'allumette, qu'il a frotté l'allumette, bientôt tout de suite la flamme ronfla. Voilà. Allez. Bon, alors, le loup sauta. مباشرة le loup sauta, toujours avec. C'est simple. Sur qui? Sur Rosette. Mais il bondit. De côté. Et le loup, vers tomber, tomba. مباشرة dans le feu. Il ne pensa, toujours enchaîné, كاين شي حاجة كتاخد شي وقت. إذا مسألة متعلقة بالباسي سامبل. Premier plan. Il pensa qu'à se sauver le poil rossé. إذا كنتيجة تالي يعني الزغب ديالو البوال ديالو مشى مشوط ومحروق وعينيه مشى بيهم عامرين باش بالرماد. بون هادشي اللي كاين. انا نحاول نشوف كان عندي ان بتي بو دو طون باش نترجم شويه هادشي بالنسبه لهذا. دونك il y avait une fois une petite fille qui habitait dans le bois avec ses parents. يعني كانت واحد البنت صغيره اللي كتسكن مع ابويها في هنا. يمكن لو بوا سينونيم كدير كتقول لا فوري لا ميم شوز. اذا dans le bois avec ses parents. On l'appelait Rosette parce qu'il était toujours vêtu de rose. كنا كنعيطوا لها او كيسميوها روزيت لانها كانت ديما تلبس لو روز لي فيتمون روز. vêtu le verbe habillé بحال وصبي بحال synonyme ديالو. Donc un vieux loup demeurait non loin de là. كان اكوتي ما بعيدش عليها واحد لو لوب. هذا الفيرب ابيتي تا هو بحال ابيتي. دونك بسينونيم ديموغي كان تيسكن ما بعيدش عليها. دونك وان جور هذاك لو لوب هذا واحد صار بريفي. اذا كانت عنده واحد النيابه مبيته انه باش سميتو يحاول يديفوري ديك روزيت تيت في روزيت. اذا شنو il met un grand sac sur ses bras. دار واحد الصاك كبير تحت من يدو. دونك سواء كان غادي يعني كان حاول يديرها في الصاك ويديها ويديفوريها وياكلها ويفترسها. غنشوفو في التالي بانه كيخرج ما تخرجوش المهم ما كيجيكش في المهمه ديالو. دونك ملي خدا داك الصاك دارو تحت يديه اي من بعد شنو دار مشى كيجري كوري جوسكا لا ميزون دو روزيت اي سو كاشا دريا لا بوت. مشى تيجري ديريكت لا ميزون ديال روزيت وتخبى مور الباب ديال الدار ديالها. تو دو سويت ان مومون ابخي ما خداتش واحد يلاه كيتخبى. عجبك مومون ابخي روزيت جات دخلت رونترا ال ديبوزا. اذا دخلات وحطات الصاك ديالها
اكوتي ديال لا شيميني في خواسه دو بابي اللي جعلات وكمشات الوراق يعني باش ديرهم في لا شيميني باش يقواو ويعطيو الحراره بزاف. داكور بون وتعطي العافيه مزيان وتزنت. اذا طاب العافيه وتزنت. اذا قلنا مي دي كوبو وزادت عليها اون بلوس ديك ديال الشيء ديال ديك الخشبات الصغير تيكونوا تنقولوا حنا ديال النشاره والبرونشيط ودوك الاغصان دوك الرقيقين اللي كيشعلوا دغيا تيكونوا يابسين وداك الشيء ديال النشاره وتنقولوا حنايا والنجاره الى اخره. هذا كلهم جمعتهم دارتهم مع زائد ديك لي بابي اللي هو تروسي باش العافيه دونك غونفلات. اذا بوي فروتا اون الوميت بيانتو لا فلام بوف. اذا يعني مباشره حكات واحد تنقولوا شعلات واحد الوقيده. اذا بطبيعه الحال لا فلام يعني العافيه زمهرات وشعلات مباشره. الوغ لولو السوطه. اذا لولو حاول يغسل ديك الفوسه نقص على الغوزيت ولكن الغوزيت قفزات جانبا مما جعل ان الدئ يطيح في العافيه. دونك الوغ لولو سوطا سور غوزيت مي il bondit. اذا انقزاز جانبا دو كوتي اي لولو طومبا دان لو فو طاح كنتيجه دونك زيكونس لولو طاح في الفو وتشوط. ان نو بونساو في الحاله ما بقى الا باش يفكر مباشره ديريكت يهرب وينفد بجلده. اذا كار سو سوفي لو بوال. اذا بالتالي باش خرج كنتيجه انه مشى وان الزغب ديالو الشعر ديالو مشوط تحرك والعينين ديالو عامرين بليسطون. دونك سو سون دي زادجيكتيف مع النو اللي هو لو بوال لو روسي. هادو ما عندهمش علاقه بالسيستم. دونك سو سون دي زادجيكتيف. اذا كنتمنى انه هذا الفيديو كان فيدكم جدا جدا. وكنشكركم على التعاليق ديالكم لي كومونتير ديالكم وعلى سورتو تنحيي بزاف الامهات اللي تيبغيو يخدموا مع ولاداتهم بمناسبه الحجر الصحي الى اخره. بون d'ici là je vous dis au revoir avec 1000 bisous et à tout à l'heure.